اليوم غنمشي نضرب حصة في اول salle ترينيت فيها فاش يلاه جيت للانجليز. قبل بساعتين من الحصة ديالي كنضرب هاد الروبا هادي، فيها واحد 250 غرام ديال الروز، شلاضه فيها الخيار ولا الخس ومطيشه وخيزو، ال saumon، جوج ديال البيضات، وكنضرب هاد اتاي هذا اللي فيه الجينسينغ، فيه سكينجبير، فيه ال goji berries، فيه بزاف ديال النباتات اخرين. ناضي. قبل الحصة بواحد 10 دقائق ربع ساعة ما بين الدار و la salle كنضرب قهوة كحلة فيها العسل ومعاها rice cake، وهذا هو ال pre-workout ديالي. ونضرب بعدا حتى اللي يلاه خديت قبيلة السريويل، ها هو ناضي صوفيطما. انا من ديما عزيز عليا Under Armour، وديك ال collaboration اللي دارها The Rock مع Under Armour وسماها Project Rock كنت كنتسطى عليها. وملي كنت في المغرب وانا باغي نتقدى شي لبسه ديال Project Rock، ولكن بالدرهم كانت كتجيني غالية بزاف، ولكن دابا ملي ولينا كنتخلصوا بال pound حتى حاجة ما بقات غالية. اخر حاجة الكابوتشون، بسم الله، ها هي. وقولوا لي كي جاتني الحطه. و surtout دابا مع كاين الكريسكس وراس العام كاين les promotions في المحلات بزاف، كون ما كانش الكريسكس ما عمري ما نشريها. ها هما الاثمنه. الكابوتشون كندير 110 ديال ال pound ولا داير 55، الصوفيط كانت دايرة 45 ولا دايرة 23، السروال كان داير 110 ولا 55 pound. donc هاد التحزيمه هادي طالعه ب 143 pound اللي هي تقريبا الخدمة ديال النهار. اما في المغرب راه خدمة ديال مده زمنية. اللهم بارك. السبب علاش انا كنت بدلت هاد la salle هادي هو ولات بعيدة على الدار اللي انا ساكن فيها دابا، وبعيدة بزاف على الخدمة فين انا خدام دابا. وانتم راكم عارفين انا دابا ال programme ديالي كيفاش داير، كنخدم النهار كامل، كنسالي خدمة مع 11 كنمشي نيشان la salle، عاد كندوز للدار. ولا جيت نديرها في هاد la salle هادي خصني نتمشى من الخدمة 20 دقيقة نتريني ونتمشى واحد نص ساعة باش نوصل للدار. بزاف. هي la salle زوينة وكبيره ولكن راه بعيدة وجات في الخلا. الخلا. الدراري ها هو الكود ديالي اللي بغى يجي تريني، ها هو 7 2 3 4 2 9 3 7. OK، ها هو الباب تحل، ها هو الباب الثاني غيتحل دابا عاوتاني، وها هي la salle. هاد la salle فيها جوج ديال الطبقات، فيها طبقه فوقانيه فيها هاد البلاصة ديال المساج، فيها هاد البلاصة فريدة تقدر تسخن فيها، فيها هنا les machines وال cardio. من الفوق كتلقى عاوتاني هنا ال cardio، هنا بلاصة ديال powerlifting، ولهيه كاينه بلاصة ديال البيكالات فين كيديروا les classes. منين كتنزل مع الدروج كتهبط لتحت كتلقى هنا بلاصة ديال ال free weights، هنا les haltères. المهم هنا جبد الحال برد. وهنا كاينه واحد البلاصة الصراحة كانت كتعجبني بزاف بالنسبة للتصوير ديال الفيديوهات، هي هاد la salle فين كيديروا les classes، معزولة ما فيها لا موسيقى لا والو، فيها هاد اللوغو هنايا وزويونه. اليوم غادي نضرب حصة ديال الصدرات ان شاء الله، ولكن ما غاديش نصور ال workout حيت غادي نطلق live سواء في انستغرام ولا تيك توك، مازال ما عرفتش، حيت شحال هادي اكثر من شهر ما طلقتش شي live، حتى تشوفوا الفيديو من بعد. عفوا. يلا كملت ال workout ديالي، ما ضربتش triceps، مش معايا كاميرا، كنت باغي نصور فيديو شوية في la salle، وكنت باغي نصور، كنت باغي نبدا واحد السلسلة ديال les méthodes ديال l'entraînement، ولكن بالرجوله عييت. ضربات جوج ديال الصباح دابا، جاني الجوع، جاني النعاس، غدا خدام. الرجولة ندمت حتى اللي جيت la salle حيت vraiment كنت عيان وزدت عييت، وغادي نحبس الحصة ديالي هنا وغنمشي بحالي للدار. ها هي 2:15 دابا، شتي على كي داير. يلاه ساليت دابا، سير للدار. فوقاش غدوش، فوقاش غتاكل، حيت هي الموت ديال الجوع، غتولي 3 ولا 3:30 ديال الصباح، نعس عاوتاني، مع غتفيق ربع ساعة قبل الخدمة، وغتعاود نفس الروتين عاوتاني، والعذاب هو هذا العذاب النفسي. الموت ديال البرد صديقي، وهي الدنيا الخلا والقفار، لا طير يا طير ولا وحش يسير. لقيتوني غادي نهز ال transport وغنمشي للدار. هاد البيكالا هادي واخا مفيدة ولكن عقاب في نفس الوقت، عرفتي يدي تيكرمو يا اخي، كتصق بيد وحده من بعد كتجبد واحد اليد كتضربها في الجيب وكدير اليد الاخرى وكتبقى غادي هكا حتى كتوصل للدار. بيكالا ضربت بها نص ديال الطريق وحطيتها، ما قدرتش نسوقها مازال. واحد البرد اقسم بالله كيدخل مع العظام، ماشي السنطيحه ديالي كرمات يديا، بقيت قاد نشد بهم ال volant ولا لا عليا الزبل. يلا جلست باش نضرب الروبا الاخرى ديالي اليوم، بحال الروبا ديال قبيلة، شلاضه، الروز، السالمون، عندي هنا بنانه، موندارينا وبعويده. و Breaking Bad كنعاودو من الاول. يلا غنضرب هاد الروبا، غنمشي ندوش ونعس. تهلاو، فاطا عزي.